حسنا أصدقائي، مقطع جديد وفيديو جديد. بعد نقصد بعدت معناها حتى على اليوتيوب اما في الفيديو هذايا رجعنا لكم بمحتوى ان شاء الله يكون محتوى باهي. المهم اليوم مثال انت تكون قاعد معناها عندك PC ضعيف 4 giga RAM، ما فيش carte graphique. اما تحب تلعب لعب قوية، تحب تلعب مثال فورتنايت، تحب تلعب اسفلت 9 اللي هي تعتبر لعبة متاع كراهة بالاجهزة معناها القوية شوية. اليوم جبت لكم موقع، الموقع هذا يخليك تلعب اللعب القوية مثال فورتنايت، خليك تلعب فورتنايت على جهاز ضعيف، المهم باستعمال الانترنت متاعك. انت بتتكلم جد؟ لا حول ولا قوة الا بالله، والله ما اعرف غير منك دلوقتي يا ابو حميد. اول حاجة باش نعملوها تبعوا الشرح ونبدأ. اول حاجة باش نمشيو باش نصبو VPN. كيف باش نصبو VPN؟ نجيو من هنا، نجيو لهذه العلامة، ندخل جوجل كروم، نجيو لنا نعملو هكا ونهبطو ouvrir le Chrome Web Store. نجيو لهنا ومش نلوجو على اسم ال VPN، هو ZenMate، باش نصبوه على كروم مش نصبوه على الجهاز كامل. باه نستنى شوية، نصبوها على ZenMate. نجيو لأول VPN نعملو هكا ونعملو لهنا تلقى télécharger ولا download اذا كنت حاطط جوجل بال anglais. تعمل download وتجي لهنا تلقاه اهو ال VPN، تعمل له العلامة هذه تنزل عليها باش يظهرلك ال VPN لنا. ولازمك مادام ما تصبو معناها تجي تحل VPN بانك تنزل على هذه الساعة باش تحدد البلاصة متاعك. من هنا انا نقولك حطها United States، خاطر ال GeForce Now اللي هي التطبيق اللي باش نعملو عليه يخدم على United States، معناها المدن الأوروبية والأمريكية كما تعرف. خدمنا ال VPN، نجي الرابط هذا نخليه لكم في أول تعليق. نجيو لهنا تسجيل الدخول، ولا تلقاها sign in ولا sign up. نجيو لهنا به انت تويك اذا كان انت حسب ما تحب تسجل، تحب تسجل بجوجل، تحب تسجل بالديسكورد، تحب تسجل compte ابل ولا بالفيسبوك. اذا انا باش نسجل بجوجل، باش نجي لنا select ال compte اللي انت حاجتك باش تستخدم فيه الموقع. استنى شوية. ريت اذا كان ما تخدمش ال VPN، هاو خادم مثلا يخدم لهنا، ما تخدموش مستحيل كان يخدم معاك الموقع، مش باش يخدم معاك جملة. باه وتو من بعديك نقول لكم على طريقة أخرى معناها باش من غير ما تقعد تخدم في ال VPN وتسكر فيه بال compte نتاعي. هاو شنيش نجي نعمل؟ باش نجي نهبط اللوطة ونجي ال account ولا الحساب، باش نجي لنا نستنى شوي. المهم طولت معايا، باش نجيو لهنا باش نفسخ وضعي كوليك، باش نجيو لنا نحي حد account هكا. ومن بعد نجيو لنا GVN Manage، تو نخليها لكم زادا في التعليقات. به مش تجي لنا، به مش تطلع لك الصفحة هذه، مش تجي لل free لهنا، مش تجيك select، تعمل select. Normalement يقول لك خطوات اخرين ما يهمكش فيهم بعديك. المهم مش يرجعك، شي يعاود يرجعك للصفحة الرئيسية. انت مش يظهر لك page، تو نخليها لكم تصويرة لنا هاي كما تشوفوا. شي اوريكم page كان مش تسلكتيو على العلامة هذيك اللي محطوط عليها ال souris، مش يعاود يرجعكم ال page نتاع هذه GeForce Now الاصلانية. باه كما نشوف ال VPN مازال يخدم، خليه ديما يخدم. شو يظهر لك لنا كما تشوفوا مجانا ولا free. شي مش يظهر لك، تمشي انت تلوج لهنا، تكتب Fortnite. نعملو لعب. شو عمل لك؟ جرى الاتصال، استنى شوية. انت نجم يظهر لك نقول 100، نجم نقول يظهر لك يقول لك 100 لاعب امامك، تو تستنى، لازم تستنى. اذا كان تحبوا معنا حلقة اخرى نعملها نقول كيفاش ما تستناوش يولي العدد يظهر لكم شوية، ما يظهر لكمش 150 وهذيك و80 و90. انا يظهر لي 12 رغم اني مانيش حاططها l'option. نقعدو نستناو حتى لين يكملوا تنوريكم. ظهر لك أوشكت على انتهاء أنت التالي. أنا الحاجة اللي ننصحكم بها شو انكم تصبوها l'application. هو normalement يظهر لكم معناها هل تريد تحميل التطبيق ولا يعني. المهم يظهر لكم صبوه، تولي لا لازم لا VPN لا شيء. صارت توصل لهنا هكا، تجي ال VPN ولازمك تسكر عليه باش تخدم بالانترنت الاصليه متاعك، مش الانترنت ال VPN اللي هي تعتبر ضعيف، يولي لك lag وما lag، ال ping يطلع وال FPS يطيح. مثال هنا نقول في ال PC هذا ما فماش carte graphique، باش نجيو من بعد مش نوريكم حاجه. نسكر هذه هكا كما تشوف، ها شفتوا تحلت لي Fortnite. اسمعوني، اما حدا حد ما يبدا يتمنيك يقول شبيه كنك هكا في Fortnite. compte جديد هذا انا عامل الساعة، compte ويا الاخر ضاع، كان فيه سكنات وال V-Bucks كان اكثر من هكا. انا عندي تويكا 100 V-Bucks. تقول مراد شحال؟ لا ما شحنتش. اجي نوريك كيف تجيو لبطاقة المعارف لهنا مكافآت، ريت كل ما يرتفع ال level متاعك يعطيوك هذيا نتاع طيح عشان يجي طايح يعني هذه غناية وهذه التصوير، هذه التصوير تويكا نوريها لكم بعد. كما تشوفوا يعطيوك هذه هاي 100 V-Bucks، شفتوها 100 V-Bucks هذه تحصل عليها كي تلمد النجوم بالنجوم. شوفوا مثال انا تويت معاش قد 48 في ال level بتاعي. ثم شطحات زادت نجم تاخذها، ثم شنو كنت أقل تبدا هاي مثال هذه 100 V-Bucks أخرى تولي عندك 200، وهذه تطيح وقت اللي تطيح من عند الواحد. المهم نمشي اللعب نجربو ال battle royale، نعمل ألعب. مش لازم راهو انك تشارجي فلوس V-Bucks باش تولي عندك معناها حاجات فهمتني. استنى، ريت normalement بالمواسم كل موسم يتعدى يعطيك 300 V-Bucks، donc تستنى ولا ينجموا حتى يعطيوك مهام. ريتهم المهام هذوما تلمد بهم سكنات وحاجات اخرين. مش كانت تلمد سكنات؟ المهم كانت المهم معناها تنفذ المهام، تاخذ سكنات.